الحفلة اختاريناها حفل البحر. اختاريناها على الحفلة اللي كانت في لي زاني 60. بدات في 1953. تنظموا هذا اليوم، حفل البحر من 10 إلى 15 أوت في إطار اليوم العالمي للبحر اللي غادي يكون 15 أوت. بغينا نفيدو الناس اللي ما عمرهم خرجوا للبحر، اللي ما تعرفوش يعوموا، بغينا نديرو دي زينيسياسيون لا ناتاسيون ان شاء الله، وبغينا نخرجوا الدراري للبحر اللي ما عمرو ركب في القوارب. الوليدات بغينا نديرو لهم، بغينا نوصلوا لهم ان الدنيا بلا البحر راه يا با دو في سون مير. لوسيون سي تري مهم في الحياة ديالنا اليومية، ما تنحسوش به كل نهار، ولكن راه البحر راه عنده أهمية كبيرة. اللي ساكن حدا البحر، الناس اللي ساكنين في مدن ساحلية راه ما عندها ثمن، ما تيقدرها غير اللي، وخاصنا نحافظوا عليه، وخاصنا نحاولوا نتجنبوا نلوحوا الأزبال ونلوحوا بحال كيما بينا نديرو اون كونفيرونس ان شاء الله اليوم 14. جبنا واحد كونفيرونسيي من فرنسا، برونو دو فونتي، مع واحد سي شيخ من اكادير تا هو، مادموزيل نادية تا هي اللي بغات تشارك معنا، فونداسيون سيرف رايدر اللي كاينين في اكادير. سي فونداسيون ملتي انترناسيونال اللي تشرف على التنظيف تاع الشواطئ على كاع المغرب. حنا الرسالة اللي بغينا نوصلوا للناس ان البحر ديالنا خاصنا اون دوا لو بريزيرفي بأي ثمن. خاصنا هنا واحد لا بلاج مانيفيك qui dommage a perdu le pavillon bleu هذا العام et qu'on voudrait bien le reprendre pour l'année prochaine. Et on voudrait بغينا كلشي الدراري يكونوا سونسيبل لهذا، يحسوا بان البحر راه مهم عندهم، وخاص يدواف لو بريزيرفي كوت كو كوت ان شاء الله.